السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كيف عامل الجو عندكم؟ حنايا هاد السيمانة هادي الجو زعما بدا كيسخن تبارك الله، والثلج بدا كيذوب وكاينه الشميشه. صراحة هاد السيمانة كاملة الجو مزيون والله. هو صافي جبرتوني خارجه باش نتمشى شويه، وفي نفس الوقت غادي نمشي لدولارما. بغيت ناخذ شي حويجات ناقصيني، وقلت يا هذاك نديكم معايا تشوفوا شنو كاين في دولاراما. خليكم معايا ونتمنى من الله يعجبكم هاد ال vlog اليوم ان شاء الله يا ربي في دولاراما. المهم هالاجواء كيفاش عامله عندنا، الثلج بدا كيذوب زعما، خرجت شميشه هاد السيمانة هادي، ويقدر يرجع عاود يطيح الثلج لان هيدا الجو عامل مرة مهم يذوب عاود ترجع يطيح الثلج عاود يرجع الثلج. والمهم هذه هي الاجواء عندنا. انتم في الحومه، الحي فين كنسكنوا. نوصل لدولاراما ونكملوا مع بعضياتنا. كما كتشوفوا دابا انا وصلت لدولاراما، غادي ندخل نشري شي حوايج ناقصيني، مواد النظافة ناقصيني، ونعملوا دويره ونشوفوا شنو كاين تما ونشوفوا شنو الجديد. خليكم معايا، ما تنساونيش من abonner و like وشي commentaire صغير باش نعرف الناس اللي عندي وشنو الاراء ديالهم. خليكم معايا. ودابا يلاه ندخلو ونشوفوا واش جابوا شي جديد وشنو عندهم، وناخذوا داكشي اللي ناقصنا ونرجعو بحالنا للدار. بسم الله على بركة الله. غادي ناخذ واحد الكروسه. كاين جابوا هاد الفراقات. هادي ماشي فراقة، هادي قطاعة وتحط عليها cheese وداكشي ديال اللوح. هادي ديال بحال ديال الرخام. شوف هاد الحكاكات. $4.50. شوف هاد اللعيب ديال العبار، كاين هادو وكاين هادو صغيورين على حساب العبارات الصغارين، كاين هادو ديال البلاستيك. شوف البنات اللي كيبغيو يعملوا الشباكيه، شوف هاد الماكينة جابوها بحال ديال الشباكيه وهي ديال البلاستيك. نشوف شحال عامله. مزيونه هادي، تقدر تخرج فيها العجينة. هما عاملينها زعما كتقطع هاد الخيار ولا شتي. هادي تقدر تعمل فيها حتى العجينة الشباكيه يمكن وتخرجها لك رقيقه. ما عرفتش شحال عاملين له هنا، عاملين $3. ما عرفتش $3 د بصح ولا غير هضره. غادي تعمل فيها الصابون القشوع وهنا يتنزل الحلفه. أوه. كاين هيدا هاد ال style جابوه مزيون عاود. شنو هادي؟ مهرسه ولا شنو واقع لها؟ هادي ردومه تعمر فيها الصابون وهنايا تخشي الحلفه ديالك. انا خصني السلوفان كاين، بغيت ناخذ سلوفان. هادشي كان غير زيبلوكس. وناخذ هذا فيها متر 64. وناخذ هاد الحلفه حتى هي تسالات لي، كتنفع فيها بزاف ديال البياسات، فيها 10 ديال البياسات. صافي كدوز واحد المدة وحده كتسيبها وتهز وحده اخرى عاود. انا ما كتعجبنيش الحلفه تبقى حتى تكرفس بزاف. هاد السلك هذا كينفعني، كتغسل به البوطه ولا هذا. كاين هذا تقليدي عادي، كاين هذا بحال البونجه وفي نفس الوقت فيها السلك. كاين هاد ال style هذا، كاين بزاف ديال الانواع. كاين هادو، كاين هادو، دي هذايا انا عادي كينفع تغسل به بوطه ولا شي حاجة تحرقات. ناخذ هاد البلاستيكات على حساب الزبل. انا ما كنعمل غير بلاستيكات صغارين في السطل صغير باش كل نهار كتخرجها، ما كتبقى شي، ما كيبقاش الزبل في الدار كيطلق الريحة ولا شي حاجة. هذه فيها 20، هذه فيها 25. في هذه كاينين هادو 10، هذه فيها 20 بياسه. المهم صغارين هادو غير على حسب كل نهار، يعني في الليل ولا في الصباح كتخرج الزبل وكيبقى لك ماشي بحال دوك اللي كبارين كيبقى لك الزبل سيمانه ولا هادي. هادو احسن. هادو ديال الحمام بغيت نبدل هذاك اللي عندي. شوف هذا مواد النظافة. وهادو منظمات، هادشي اللي ولا دابا ديال النبيره باش تنظم النبيره ديالك ولا اي حاجة. شوف شنو جابو. هادي مزيونه تعمل فيها cheese ولا كيكة ولا اي حاجة، وبالغلاقه ديالها $5. مزيونين هادو ديال اللوح وبالغلاقه ديالها تعمل فيها اي حاجة، تبقى زعما الكيك ولا شي حاجة، هيدا حلوة ولا cheese ولا تبقى نقية. خصني ندي هذا على حساب هادو مزيانين. الا كان عندك لابابو ديال الكوزينة ولا ديال الطواليت مخنوق كتكب فيه هاد ال produit هذا كيتحل صراحة الله. شوف ها كاين هاد ال style هذا، كاين يعني بحال كيقطع داكشي اللي كيكون خانق القادوس، الشعار وداكشي كيفتتو كيهود. كاين هذا، كاين هذا، كاين هذا. هاد الماركة كتعمل gluten free، وما بانليش عندهم هنايا داك باستا ديال gluten free، زعما ما فيهاش الجلوتين. كاينه غير هادي عادية. الروز شحال هنايا؟ 900 غرام ملايين كيلو، $2. هذا بسماتي تا هو $2.50 عامل. ونجيو لهاد الزنقة هادي دابا عاود نزلوا هادشي ديال ال Easter، تا هما كاع ستورات دابا صافي، غير كيتسالى شي عيد ولا شي موسم كيدخلوا decoration الموسم الجديد. عاود جابوا هادشي ديال ال Easter. هادشي ديال الدراري صغارين، activities باش تعمل مع وليداتك. الوليدات الصغارين كيعجبهم هادشي هذا. شحال cute. كاين هذا كاين هذا. Oops، انا اليوم غير كنطيح لهم في السلعة، مع شنو واقع لي. التقاشر شحال غلاطي تبارك الله، عاملين $4.50. شوف هادو شحال سخونين. وهنا الزنقة ديال الألعاب ديال الوليدات انا ولادي كيحماقوا على هاد البلاصة هادي، حماقوا يجيو لدولارما ويجيو لهاد الجهة هادي اللي فيها الألعاب ديال الوليدات. شوف جابو حتى الماليطات. شتي مزيونين. عنده حتى هادشي هذا. شحال هادي كانوا كيجيبوا ديك بوشيتات ديال التليفون، ديال التليفونات، دابا كاع ما بقاو كيجيبوهم. انا جيت نقلب على ديك البوشيتات ديال التليفون وما بانتليش. شوفوا هادي شحال مزيونه وشحال cute، تعلقه في الماليطه ولا في ال sac ولا شحال مزيونه. اوه كتحمق. شوف كاينين الالوان الزرق، orange، black. واو شحال مزيونين cute. المهم هنا شي دولارما تدخل الليلة تقول ما غتدي والو، كتصدق خاسرة فيها الفلوس، لان كتدخل كتجبر جابو شي حاجة مزيونه كتعجبك كترجع تديها. شحال cute هادو كيحمقوني انا. عرفتي الا كان عندك stress والاعصاب وداكشي كامل، هاد اللعيبات مزيونين. شوف شحال مزيونين. شوفوا هادشي هذا عاود شحال مزيون. هادشي د اللوح مزيون الصراحة، الله كيعجبني انا. شوف هاد المنظمة شحال مزيونه ديال اللوح، cute. شوفوا هادو اوه شحال مزيونين، عدل باللوح مزيون. كاين هيدا وكاين هاد ال style هذا، وكاين هاد ال style هذا. شتي دولارما ديما كيجيبوا لك شي حاجة مزيونه، ديما كاين الجديد باش ديما تجي لدولاراما، ماشي تقول كاينه نفس السلعة دائما. كاينه السلعة دائما، كاينه دائما ضروري، والحق دائما كاين الجديد، ديما يجيبوا لك شي حاجة جديدة. شوفوا هذه كتوقف وتنزل عليها الديكورات. شو هاد السنيدقات تبع عندك شي مجوهرات ولا الذهب ولا شحال مزيونين، so cute. وهنا هادشي ديال colorés بالنسبة للناس اللي كيعجبهم يرسموا ويبدعوا، هادشي هنا موجود تبارك الله وفي المتناول، صباغه و colorés داكشي ديال الاعمال اليدوية. شوف شنو جابوا، touch light. شوف اللامبه وهي على شكل قنينه، على شكل هذيك hippo. شوف تعملها في بيد الوليدات، شعل الضوء وفي نفس الوقت cute مزيونه كتشارج. شوف كاين pink، كاين هذا hippo ابيض، كاين هذاك blue، زيونين صراحة الله. شوفوا هاد الوريدات، هما الوريدات فيهم بومبيات صغارين كيشعلوا الضوء، ديكوري بهم شي بلاصة مزيونين، كيخدموا بالحجر. ها كتملهم batteries هنايا وتعملوا هيدا في شي بلاصة ديكوري بهم مزيونين. هادو واعرين، هادو مزيونين. البنات اللي بغى يعمل décoration رمضان هادو مزيونين. انا خديتهم دابا عامين وباقيين عندي، ما خسروا ما والو. كيخدموا بالحجر وكيعطيو ديكور مزيون، وعاد في الذهبي كاين، وكاين في النقري، وكاين في الابيض. راه مزيونين، كيعطيو ديكور مزيون، كيشعلوا الضوء وكيخدموا بالحجر وكيصبروا ما كيوقع لهم والو. انا دابا عامين باش خديتهم وباقيين عندي في الدار، كل رمضان كنعمل بهم décoration. وجابوا هاد اللعيبات هادو اللي ولاو دابا، هاد الزليج بلاستيك اللي كيتلصق، ها هو عامل $2. هذا الديوان عاملين $4.50. كاين هاد style هذا، هادشي مزيون الصراحة. لا كاين هاد style هذا عاملين $4. هانتوما كتشوفوا كاين هاد الزليج صغيور هيدا، هذا بحال الدجاج، هذا بحال الدجاج. هادو مربعات صغارين، $25 عاملين، $2.25. فيهم ال gris، فيهم ال blanc cassé، وفيهم الابيض، وكاين حتى داك الشويبي. الصراحة دولار ديما كيجيبوا الحاجات مزيونين. شوفوا هادو شحال cute، هادو عاد جابوهم عاود. شوف ديما كيجيبوا الحاجات جدادين باش تينا ديما تكون عندك ديك الفكرة، ديما خصك تجي لدولار ما تشوف شنو جابوا، تشوف الحاجات الجدادين اللي جابوا. شوف هادو، شفتي شحال مزيونه، منا ديكور، منا ديكور، منا سنيدقه تخبع فيها شي حاجة. شوف منا ديكور. شوفوا هادو، هاد الغرس ديال البلاستيك، كاين هادو، كاين هادو مزيونين والله. تجي لدولاراما تقول ما غادي تاخذ والو، كتصدق خارجه بشي حاجة في يدك ضروري. هنا هادشي ديال العقيق، الاعمال اليدوية. شوف هاد ال pack هادي، هاد البنيتات الصغارين. هنا هادشي ديال الصوفه، هذا شتي. شوفوا هاد الخلايل هادو، البنات اللي كتقلبوا على الخلايل على حسب الحجاب، ها هما $25 باكية، فيها من الصغير حتى الكبير. شوف هاد الكروشيش، كروشيس، شوف شحال مزيونين وشحال cute. عاملين 4.5 دولار، paquet فيها واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة بياسات، ستة بياسات. مزيونين الناس اللي كيعملوا الكروشي. كاين هادوك وكاين هادو، عاملين 1.50 دولار. وهنايا هادشي ديال العقيق والخليولات، البنيتات الصغارين والناس كبارين اللي كيعجبو هادشي هذا بزاف. شوف هادي شحال مزيونه. وهنايا التقاشر، جميع انواع التقاشر. شوف هاد ال paquet ديال التقاشر الدراري فيها شحال بياسات؟ 8، لا زعما ال size من 8 ل 12 عام، فيها 6 ديال البياسات. شوف تبارك الله، مزيونين paquet هادو عاد جابوهم. شوف الشكل ديالهم كيش عاملين. مزيونين. شتي تا دولار ما كيجيبو مكياج مزيون، ماشي مزيون mais انا ما عمرني جربته باش نقول واش مزيون ولا لا، mais كيبانو شي ماركات عندهم هنا مزيانين. بحال دابا هاد الماركة هادي اول مرة نشوفها عندهم هنايا، 5 دولار. شنو هذا؟ تيريش كريم، هادي شي كريمة ما عطايش. شتي ديما كيجيبو الجديد. وهنايا الكريمات ديال الرجلين، اليدين، كاين هادي. وهادو كولونيات Diamond Rose، بارفانيت عاملين 5 دولار عاملين. كاين هادي، كاين هادي، كاين بزاف ديال الانواع. وهاد القطن عامل دولار، 1.50 دولار. ندي واحد حيت سالالي. وهنايا هادشي ديال الشابوانات وكريمات ديال اللحام وديال الشعر. كاين هذا shampoing و conditioner بجوج بيهم عاملين 5 دولار. كاين هاد الباكات هادو، كاين هاد ال body wash strawberry and shea، كاين French lavender ديال الخزامه، وهذا ديال cucumber aloe vera، هذا ديال cucumber aloe vera. ندي هذا غادي نجربو نشوف كيفاش عامل. وهادشي هذا ديال اللي كيعمل داكشي ديال skin care، وهادي باش باندا ديال الشعر وديال اليدين، ها هما عاملين 4 دولار. كتعمل جوج في يدك وحده في شعرك. كاين هادي غير ديال الشعر hair band ديال 3.5 دولار عامله. كاين هاد المخدات هادو اللي كيعجبو يعمل هذاك الحمام، يعمر بانيو وينعس فيه ويتكالما. وهادي ها هاد اللعيبات هادو كاينين. وكاينين هاد ال soap هذا اللي كتعملو في البانيو ديالك، كاين على شكل ديال الدونات. وكاينه هاد الملاح هادي كتعملها في البانيو. هذا زعما كتعملها في البانيو، زعما كتريح الجسم ديال الانسان وداك الشيء. انا عمري ما جربتها الصراحة الله. وكاين هاد الكوماجات هادو، كاين هذا بالعسل، gommage د اللحم، كاين هذا بالليمون وال coconut. وهادشي اللي كاين. خليكم دابا تنوصل للدار ونوريكم شنو شريت. شوفوا هذا شحال cute، شحال مزيون. شوفوا هذا صراحة هادشي مزيون. تدخل دولار ما ضروري كما قلت لكم تخسر فلوس. شوفوا هادو شحال مزيونين، so cute، صغارين مزيونين، والله الا مزيونين. شوفوا هاد الشجيره هادي، هادي شحال مزيونه، دلتشينا صغيرة. شحال مزيونه كتحمق. وهنايا هاد الزنقة هادي عمرو فيها هادشي ديال عيد الحب ديال فالنتاين. شوف هاد اللعيبات، باقا واحد الجهة خاوية عاد كيستفوا فيها السلعة. صافي زولوا داكشي ديال الكريسماس ودابا نزلوا هادشي ديال فالنتاين. شحال مزيون، شوفوا هذا مزيونين، تويكتات قشرات. شوفوا هاد البوكي ديال الشوكولا، بوكي ديال الورد على شكل شوكولا، البوكي ديال الشوكولا زعما الشوكولا على شكل بوكي ديال الورد. كاينه هيدا وكاينه هادي، كل وحده بوحديتها، فيها الدبدوب وفيها واحد الورده ديال الشوكولاتة. نشوفوا هاد الفواكه المجففة بالتبريد، هادي strawberry banana، هذا mangoes، عاملين $25. انا اليوم مع مالي مع تطيحة السلعة، ماشي وانا كنطيح. كاين هنايا هادي strawberry، فريسة، التفاح، هذا الخوخ، وكاتبين عليهم زعما ما فيهم حتى شي اضافات، غير الفروطه مجففة. وهنا غادي نخليكم ونقول لكم سلامه. المهم انا شريت هادشي هذا حتى نوصل للدار ونشارك معكم هادشي اللي شريت. خليتكم على خير. ودابا نمشيو نخلصوا هادشي في la caisse. دابا غادي نخلصوا هادشي اللي شريت. نبداو بهذا واحد بلاستيك ديال هذا على حساب القادوس $5 عامل. وهاد الحلفه هذه حتى هي وهذا وهذه شحال جات ال total ديال هادشي كامل اللي خديت؟ $18.38. Continuing. وطبعا كنديو القفه ديالنا باش نهزو هادشي، لان الدار عامرة بقفاف. ماشي فوقاش ما بغيتي تمشي لل store خصك تشري قفه، الدار جات عامرة بقفاف. المهم هادشي اللي شريت انا اليوم. Before continuing. وخليتكم على خير، وشكرا بزاف على المتابعه، وما تنسونيش من abonner و like. Thank you for shopping. يلا، السلام عليكم، نتلاقاو في vlog جديد ان شاء الله يا ربي.